azul fell-awen, مرحبا يسونا لاشاناكينو. توجور دي لعناينون. يسوفي كان توالي مكابلين نورمالمون سون فوار لي جام لي كومونتير بلوس لي زابوني. والله شحال هاكي 5 سنين كيجبد ميم با وسع 3000 ابوني. سي كراف سيل فو بلي لي لعناينون اي مدوكال امي هو نخدم يكونون لي زابوني من لاشاناكينو اتنستونشان يعني ثوالم يعني لي سوجي د التاوين سي دي سوجي يعني انستركتيف يعني انا ليستوار الباتريموان لا كولتور جينيرال القزيش تقبايلي التمازيغ الور فحل يعني اشاك فوا دتساوى ذا شي معرفه اساكي باون دان سوجي بور ما غاونتي تشاوني سي ان سوجي سيونتيفيك يعني اشادني يلها يوار لا سيونس لا تكنولوجي ليتر هومان ساني يقبض شويه ينهان شويه نديري اساكي باون دان سوجي قناش لا ترونسبلونطاسيون دي زورغان لا غريف دورغان صارت قناش داني زراعة الأعضاء البشرية يجمنا فوسا كيبدلن واي لا دار نا في الزار نا غاينات المهم سيد شوز يعني يقلان بولانتيري بنادم بولانتيري لومانيتي اي لا سونتي اي تزمات بنادم الور عاود تفهمها بيان يعني لا شو لا ترونسبلونطاسيون كي وكادو تنسينا راه شغل تبدلض ان اورغان نينك يحسن سلورغان النظام ونحسالها سوا كي دكسن صغورك غورك سوا كي داوين سيكيون النظام غورك بيان سور يا دي كريتير يا دي كونديسيون يا دي زاناليز يا تصلح حوايج باش تنجح العمليه كومو تنجحها انا سلولوجي الوغ تفهم غاونت الا قادر لي ان بونور الا قادر لي ان روسيفور هادي لي يون اديفك لورغاني الا وايض اثي يستقبل نغاثي ريسيبسيوني نغاثي روسوفي. المهم زمير غير فيديو ياكي باش ندي نشرح لكم ونديك شماك ديال لي تيرميني ميديكو ما كاينش منها وزمير غير جينا ما خدمه لي فيديو انا ما 10 12 15 مينوت. المهم شغلاكي لي زورغاناكي ماشي دا جديد نتولا ما هو يون سيزيك يلا سيزيك يلا ودرنتيد وفانت دي لي ريشيرش وفانت دي ستوار وندنيغ اكني لا وندنيغ ماشي دا جديد شغلاكي لومانيتي دوبوي 800 زون افون جيزو كريست 800 يسكواسن نا 8 القرون وفين بلي مصريين لي فارون لي جريك لي ايجيبسيان كل لي جريك بون سي دي غروند سيفيليزاسيون اونتيك وفين بلي ديجا خدمن الشغلاكي غاس تيمشطح يعني و 1902 نيون دي لا روسي يدمد يخدم ارا يزرع ارا يبدلس ارا يوكدي يعني ثلا يوصل فيرو 1906 بون وسنجي حالة مي سي اون اكسبيريونس خممت العباد داياكين او 1906 لا لاني بون جميل راه اظن مع دات لا ميمواري لي سيلول بومغار الور او 1905 17 ديسمبر يون ميدسان لاني امريكا يخدم ليكسبيريونس هاكي فمشى الدنيا في مومويا كي نطيطنا قناص صارت القرنيه الصروميت قناص نورمالمون اون كورني يخدم ليكسبيريونس داكي وكي سميت ادوارد زين يخدم ليكسبيريونس هاكي اللي غادو 1905 لو 7 ديسمبر سمحتي يعني في الكالندريون سريسبكتي غالا en 1950 il y a un chirurgien soviétique سميت ديميخوف فلاديمير يعني يخدم يمشى شاكي يمشطاح يظن يمشطاح لي زيكسبيريونس هاكي و 1970 ان سيرتان امريكان سميت روبير وايت يعني يخدم من كراف يجزم قارب جدو دانساج يبدل لي سوايط وتنجح على العمليه بون لي شينوا في حنا ما هضراو الشينوان سلمتنا وكثاني زونفاي تو الموند اما ليكونومي اما لا تكنولوجي اما
كلشي سيرفيس رابيد. En 2013 les Chinois خدمن داني ليكسبيريونس في لي سوري اطاس لي سوري موكسني قران غير ضارن غير كاكا خدمن سانيون بروفيسور شي غران شيروجيان قال زيو بينغ ران. الوغ سي ان غران راني شينوا يخدم الشغالاكي. لو بوت تاعي كسوري اذا وندحكاكي سي بور ان ديبي ناض المقدمه سي اون انتروداكسيون سي اون اونطري غير يون سوجي فاو نهضر في العس. الوغ الساقي غادي نهضر في لا ترونسبلونطاسيون دون تيت هومان، يعني نقارون بنادم ما تكسنكيا ما تكسنكيا اثرني وايض. الوغ تولا فلاس هذا نهضر كان اون دي جينيرال اتفهم. معليش نكمل غاس تشوف الحوايج. لا بروميير كراف دوران كنجحن سي 1952 تجي باش تزرم يعني. وداني انيانا لو فوا خدمت و 1963 يتخدمن. داني نورمالمون اون 2014 خدمن يوث لاكراف لي توريس، يعني انا الوالده نتمطوث تنجح. ميم لوبيراسيون اللي يسخدمن لا ترونسبلونطاسيون كي لي توريس ثبط مطوثني قال 140 ساعه دقشيش. الوغ لاني ياود كاع لي سيدي لي كاتيغوري نتر واحد الضربه يقول لي كاتيغوري اللي قلا فاكي الا باغ اكزومبل صورك رورك ديك الحاجه سيا غتسال غير زان كي دي سيلو سيا هكا قالنا سلوطو كراف هاديني ما الا الحاجه يدير وكنيون يجماك تلو المد كيف طاس لي سيلولا طاس الحوايج اللي تمشى بينك ولا قناص ايزو كراف ما الا ذي وناك سيدي يفكن سيا هاكين ماشي لا فامي نغذيون النظام ماشي ديك ماشي ديمانيك قناص الو كراف ما الا سي اون اوتر اسباس سي اون راس النظام ياك سيدي يفكان وفرض كرا الشروط نغيتشافي غورك اطاس الحوايج يكون يجمان قناص كزونو كراف. الوغ المهم ذاكي لا تكشى لي كونديسيون بروش جينيتيكمون هادشي مشابين. المهم سي بور سا سميت كزينو كراف. تانتا مديت خص لا لوميير قالي دوك جاردان سامحتها كان اخدم بمغار لي مويان دبور ياكي قلان هذا ما حلبات. المهم الدكتور كي سميت كانافيرو سيرجيو كانافيرو دوريجين سي ان كرون ايطاليان سي ان شيروجيان يعني نورو شيروجيان. المهم تا يسالي دي غادي يخدم لوبيراسيون كي لا ترونسبلونطاسيون دورغان كي مشهور ديال الدومين كي ولا نتسمى ما يخدم كي ليزيكسبيريونس يبغى غادي يخدم اون ترونسبلونطاسيون دون تيت هومان. الا يوان لا موديل سي ان Slave, c'est un russe d'une race slave, paralysé, سياقة كذا كسر يموت هاك. alors يفاس اللي يمشي الدنيا c'est un bonheur. الدكتور كي ادي كسقارو اقارو ياكي الروساكي puisque le corps est paralysé اثيار الكور كيون يموت كلينيكمون ستادير يموت ولا يتشحال فران مازال كان نروح اني يقلا تكوماندي سيدنا ربي ودي في غالا اسك نقارو ولكن يموت كلينيكمون اش نقارو ياكين اجديد ياكين فاليري نورمالمون يسميس. الوغ طاس مكادني لي كاديمين لي سونتر دو ريشيرش لي زورغانيزاسيون كي دي دروات دو لوم ليغليز غير نسلمن كي سون كونتر لاكت كي كان ستان اكت ايمورال يعني ولاش ديك الشيء ريسبين لي ترومان ريلاسيون لي تراديسيون يونيفرسال مكادني.
Alors, le Russagui naoun dismiss Valérie Spiridonov. Il a 30 ans, il est paralysé. Il a une maladie, la dystrophie musculaire. La dystrophie musculaire. المهم اللي برين دي فكا قارويس المهم ذي عاشية يا الكرسيني اللي كتري كي نعرف شازنيرو لون تناغ المهم يكره حياتي سي نورمال. Alors en 2014 Sergio Canavero il a déclaré بلي غادي يكشف ديال l'opération. D'ailleurs d'après lui en 2017 il a signalé يخدم une conférence de presse de Vienne يناد بلي ديجا يخدم une transplantation ديال دو كور مثنيين. يكسدا قارون الميثاقي الور يعاود يراثن ماشي لينا فرض ولا بيان سور زوران لي فان لي زارتير يحرجوا ظن تاع الخلايا تاع السمث ماشي د الحاجه يعني. المهم دابري لوي تا ريوسي 100% سو l'observation et suivi نعم كاديني لي شينوا توجور لوبيراسيون كي ويونو يقبل ديال الموند تيخدم حاشا لي شينوا زرام سنه سنين ظاني مشى شي غياد وسنه كل عوايد غايناتنا. المهم الربح السريع المهم الدفانن المهم وكيد لي شينوا. المهم دابري لوي لوبيراسيون كي الميت اكد الميت تنجح 100%. يقيم التولا لو روساكي كي برين دوني ساتاتاكي الى ترانسبلونطاسيون كي قناص فاليري سبيريدونوف مازال d'après lui مازال je sais pas normalement le programme est en 2017 تضرو ورتضرا. المهم كيعاود ديوني دين بلي العلم مخلص ثاني يبض داخله ثاكي دي لا مشى ديني سي دي غراند دافونسي هومان نغا مشى ديني les exploits de l'être humain en même temps. Il ne respecte pas la nature. بنادم ولا يتقدر راه الطبيعه ما كاين يبغوا الحالات ديال دون لو بوت دون لانتيري لا سيونس. بنادم ولا قال غادي يبدل الخلق الله نو. دايور ياك لي ريليجيون وينت ياك لي سبيسياليست ياك لي غران سافون ياك العقال دو موند والو. انت المهم اللي براي سي داكين اللي براي اسدون دون لو بوت اتخدمن وزراره لا شاد يضرون. لاقي وندبها ساقين سي ان سوجي ان بو ديليكا. المهم وين يبغى غادي نادي غادي يفهم اكثر غادي نادي في الدكتور كي معروف مليح. وين يبغى هذيك شقارو يسنا قارون تضقلتي يسنا تمغارتي يسنا يا با بروبليم غادي نادي في الدكتور كي سون زوبليي لي جيم لي كومونتير كاين لي زابوني تمثيل عندنا تملي سا فيديو نضال.